أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. هو تحفيظ القرآن اللي تحت 15 حرام؟ هو ال 15 اللي فوق يعني حرام؟ ذكرت حرام يعني أمر طيب وأمر جليل، وأنا أشكر إدارة المسجد وقبل إدارة المسجد والقائمين عليه ممن يعلمون وممن لا يعلمون. توجه بخالص دعائي ورجاءاتي وشفاعاتي إن كانت لي شفاعة للأستاذ الدكتور الكبير الفاضل العالم العلامة الذي رحل عنا إلى جوار رب العالمين، فضيلة الدكتور عبد الله شحاتة بارك الله فيه وفي أثره وفي تلامذته ومحبيه. وصلوا بنا على رسول الله صلى الله عليه وآله ومن والاه. أمر العبادة بين المسلمين أنا عايز أقول كلمات وأرجو الله التوفيق فيها. الصوفية أرض واقع. الإخوان المسلمين أرض واقع. السلفية أمر واقع. التبليغ والدعوة أمر واقع. كذا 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 أمر واقع. أنا مش هقدر أجمع كل الأسئلة. طب نتعامل مع الأمر الواقع ولا نتقاتل مع الأمر الواقع؟ وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا ولا اختلفوا؟ اختلفوا اقتتلوا. لا احنا بنقراها الأيام دي اختلفوا. ايه المشكلة ان انت تختلف معايا وانا اختلف معاك؟ ايه المشكلة ان انت صوفي وانا اخواني؟ في ايه؟ ما تسيبني براحتي يا اخي. مش انت نصحتني؟ خلاص. ده النبي نفسه ربنا قال له عليه الصلاة والسلام ما على الرسول إلا إيه؟ لا بد وقاتلوهم حتى لا تكفر. هذا ليس منهج الإسلام فيما بين المسلمين وطوائفهم ومذاهبهم وآرائهم وأفكارهم ومدارسهم. الصحابة اختلفوا، الأنبياء اختلفوا. لكل منكم جعلنا شرعة ومنهاج. الأنبياء، المرسلين، الملائكة. يبقى إحنا لما نختلف في مسألة معينة، مسألتين 3 4 20 30 ألف مسألة، طب ما إحنا متفقين في الأصول. ده بيعبد ربنا وإحنا بنعبد ربنا. ده أنت اتفقت مع النصارى وبنت لهم الكنايس اللي هم يعبدوا ربنا فيها، وإحنا عارفين هم بيعبدوا بيه. يبقى تختلف مع أخوك المسلم اللي هو بيقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. تنفع دي؟ والله أنا بلاقي بعض الناس يحتضن النصراني واليهودي يقول يا سلام إزيك يا أخوي؟ نعمل إيه؟ مش عارف إيه كده. ولما نسأله يقول ما هو أخوة المواطنة. والتاني أما يشوفه مثلا مش ملتحي ما يرضاش يقول له السلام عليكم. يعني هو النصراني الملتحي. المنطق ده ما عادش ينفع دلوقتي. صحيح لا أنزل ولا أجرؤ على إنزال السنة أبدا. هي سنة على عيني وعلى راسي. من قال بالوجوب ومن قال بالسنة ومن قال بالاستحباب من العلماء كلام لأهل العلم، وارجع لكتب العلم. المشكلة أن أنا وأنت حصرنا نفسنا في فلان ابن فلان. اشمعنى يعني؟ فلان ابن فلان ده رسول الإسلام الأخير ولا إيه؟ عالم من علماء الأمة، سواء كان شيخ للإسلام أو مش شيخ للإسلام، عالم له رأيه وله اجتهاده وله فهمه. أنت اقتنعت بيه خليك معاه وأنت حبيبي. أنا اقتنعت برأي ثاني، أنت خدت برأي عبد الله بن مسعود، أنا خدت برأي عبد الله بن عمر. مش كلنا يريد الله. رحم الله البصيري إذ قال وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. لكن في الآخر السلسلة هتوصله لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم. في الآخر هو عايز ربنا وبيدعو لربنا. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال
ناس بيكسفوا دلوقتي في القنوات واللقاءات والمحاضرات واللقاءات العامة انه يقول انا مسلم. بيكسف يقول سلام عليكم، وبيكسف يقدم الشيخ لحسن يقولوا ده هو الشيخ مقدم قدمه ربنا قبل ان تقدمه انت. الشيخ لو كان طفلا يقدم. سيدنا عمر بن الخطاب كان يجيب عبد الله بن عباس وهو من صغار الصحابة ويقعدوا مع كبار الصحابة. فجماعة كبار يعني ايه؟ يعني تجيب عيل من دور عيالنا وتقعدوا معانا؟ قال لهم ده شيخ ده. تعالوا عشان اقول لكم ما تقولون في قول الله تعالى اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. قالوا والله ربنا بيقول للنبي صلى الله عليه وسلم لما ربنا يفتح عليك وتترستق الامور كده باستغفره وسبحه. ما هي واضحه كده، مش كده ولا ايه؟ ما دلوقتي بيقول لك كده، ما هي واضحه. فقال له أهكذا تقول يا ابن عباس اللي هو من دور أولادهم؟ قال لا يا أمير المؤمنين، بل هذا إعلان من الله، أو إحنا بنسميها نعي دلوقتي، يعني إعلان من الله للنبي صلى الله عليه وسلم بدنو أجل، علامة قال له لما تحصل دي يبقى خلاص الحكاية إيه؟ قال من أجل هذا أقدمه عليكم أو أدخله بينكم. الشيخ مقدم، ربنا اللي قدمه والدين اللي قدمه والمجتمع اللي قدمه. ولما نقع في مسألة كده ولا كده ما بنلقاش غير الشيخ نروح له، لكن اروح لواحد شيوعي يقول لي يا عم انت شاغل بالك بحكاية الصلاة دي ليه؟ مش ربنا في قلبك؟ أو رأس مالي أو كذا أو كذا أو كذا، فده مقدم. فهو يستحي أن يقدم أهل الدين، ويستحي أن يقول السلام عليكم، ويستحي أن حتى يدعو ربنا ويقعد يقول لي مساء الخير ومساء النور ومش عارف أسعد الله وكذا. دي برضه أمور طيبة، لكن ما لها سلام عليكم؟ يعني إيه اللي حصل لها؟ طلعت من مجلس الشعب دي الأخرى ولا لقوها حرامية وعندها مليارات؟ صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. فأنت خدت برأي فلان من الأئمة الأحياء أو الأموات، أنت على خير. وأنا خدت برأي واحد تاني ضد اللي أنت خدته، أنا على خير إن شاء الله. مش إحنا الاثنين بنعبد ربنا؟ نعم، يبقى خلاص أنت على خير وأنا على خير. ولا يمكن في بعض الناس عايش وإنه هيجي يوم وكل الدنيا هتبقى صوفية، كذاب، مش هيحصل. هيجي يوم وكل الدنيا تبقى سلفية، كذاب، مش هيحصل. كل الدنيا هتبقى إخوان مسلمين، كذاب، مش هيحصل. وهكذا في باقي الإيه؟ الجماعات والأفكار والمدارس أنتم معايا في الكلام ولا؟ مش هيحصل، لأن ربنا قال كده ولا يزالون مختلفين ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته. لازم هيفضل الكافر وهيفضل النصراني ويفضل اليهودي ويفضل المسلم، وتحت المسلم تأخذ بعض الشعارات. واحد يقول لك لا خليها إسلامية بلا كذا بلا كذا، يا ابني ما كلهم مسلمين وكلهم يدعون إلى الله. ولعل منهم المصيب والأكثر صوابا أو المصيب والمخطئ. مش احنا عندنا جيد وجيد جدا وممتاز ومرتبة الشرف الأولى والثانية، مش هو ممكن يبقوا كده برضه. عدد الله أسماء في القرآن الكريم للمسلمين، إن المسلمين والمسلمات اللي عندنا احنا متفقين. راح قال لنا صنف تاني والمؤمنين والمؤمنات. تيجي تقول لي انت مسلم ولا مؤمن؟ زي اللي قالوا انت مسلم ولا صعيدي؟ ما تنفعش. ده مقام وده مقام أعلى، أو دي دايرة ودي دايرة أوسع ودي دايرة أوسع في دايرة وهكذا، لكن كله يندرج تحت إيه؟ تحت الإسلام. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصابرين والخاشعين والمتصدقين يذكر الله عز وجل 10 أوصاف، 10 مدارس، 10 توجهات للمسلمين. ممكن واحد يجمع دول كلهم؟ ممكن. ايه المشكلة؟ يبقى مسلم كامل الإسلام، مؤمن كامل الإيمان، تائب، صادق، قانت، يعني عابد لله تبارك وتعالى، يقرأ كثيرا في صلاته
إلى آخره، وصائم وخاشع وذاكر لله عز وجل ويحفظ فرجه، يجمع العشرة مع بعض. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لما قعد وتكلم على أبواب الخير، فسيدنا أبو بكر قال له: يا رسول الله، ما على أحد أن يدعى من هذه الأبواب كلها؟ ممكن حد يدعى من باب الصيام ومن باب القيام ومن باب الصلاة ومن باب الصدقة ومن باب الزكاة ومن باب الخلق الحسن ومن باب. قال: وأنت منهم يا أبا بكر. لا مانع أن تجمع. خذ يا أخي الحاجات الحلوة اللي في الصوفية، وخذ الحاجات الحلوة اللي في الإخوان، وخذ الحاجات الحلوة اللي في السلفية، وخذ الحاجات الحلوة اللي في الشرقية والغربية والصعيدة والبحار، خذ كل الكوكتيل الجميل ده وكن أنت عليه. هذا أمر طيب. طب أصل الجماعة دول بيقوموا ليلة النصف شعبان ويدعوا ربنا ودي بدعة وحرام. مين قال بس بدعة وحرام؟ وحتى لو بدعة، وسيدنا عمر فاكرين لما صلى التراويح جمع المسلمين على التراويح، هو دخل المسجد لقى جماعة هنا وجماعة هنا وجماعة. بالمناسبة تعدد الجماعات في المسجد جائز في النفل. جائز في النفل، لكن الفريضة لا. فريضة لابد أن نجتمع على إمام واحد. يعني ممكن نلاقي اثنين بيصلوا قضاء الحاجة واثنين بيصلوا ركعتين استخارة واثنين بيصلوا كذا، ممكن في صلاة التراويح أو صلاة التهجد ممكن نلاقي عدة جماعات في المسجد. سيدنا عمر قال إيه؟ دخل المسجد فوجد الناس يصلون أوزاعا، يعني متفرقين، فقال: لو جمعناهم على إمام واحد. فجمع